بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة والكروشيه. في فيديو النهاردة إن شاء الله هننفذ مع بعض بورتوفيه أو بوك كروشيه، وغرزة شكلها حلو جدا وسهل جدا جدا في شغل. انت ممكن تكبري المقاس عن كده وممكن تصغريه وممكن تعمليه كمان شنطة، وهوضح لك ده في الفيديو بإذن الله. أنا هنا اشتغلت البورتوفيه بخيط قطن فتلته متوسطة السمك وإبرة مقاس 2.5 ألمونيوم، وأخد مني شلة واحدة من الخيط. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في طريقة العمل. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وهتشتغلي 36 سلسلة، ودول عرض البوك. لو حبيتي تقللي في العرض فبتقللي بالتسع سلاسل، ولو حبيتي تزودي عايزة تعملي مثلا شنطة كروس فبتزودي برضو بالتسع سلاسل. فاحنا هنبدأ دلوقتي نشتغل 36 سلسلة كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وهتكرري كده لحد ما يبقى عندك 36 سلسلة أو عدد السلاسل اللي بتزودي بقى بالتسع سلاسل أو بتقللي بالتسع سلاسل. أنا كده كملتهم 36 سلسلة. السطر الأول بدايته هترتفعي 3 سلاسل وهتسيبي ال3 سلاسل وتدخلي على أول سلسلة من ال36 تشتغلي عمود، على السلسلة اللي بعدها عمود، وهتفضلي كده تشتغلي على كل سلسلة عمود لحد ما يبقى عندك 36 عمود. هتشتغلي كده على كل سلسلة عمود لحد ما توصلي لآخر سلسلة. أنا كده اشتغلت لحد ما وصلت لحد السلسلة رقم 36، فبقى عندي 36 عمود. هنلف كده وهنشتغل على نفس السلاسل على كل سلسلة عمود، فهتدخلي على آخر سلسلة تشتغلي عليها عمود، على السلسلة اللي بعدها اللي عليها العمود تشتغلي عمود. هنا هناخد الخيط معانا تحت الشغل وهنمشي كده نشتغل فوقيه لحد الاخر. تمام، فاحنا كده يعتبر اشتغلنا على اول سلسلة عمود وعلى التانية عمود، على السلسلة اللي بعدها عمود وعلى اللي بعدها عمود. تمام، وبتكرري كده بنفس الطريقة، فبيبقى عندك العمود من هنا وعمود من هنا على نفس السلسلة. تمام، هتكملي كده لحد ما توصلي لحد اخر سلسلة اللي عليها يعتبر اخر عمود هتشتغلي عليها عمود. بعد ما اشتغلتي لحد اخر السطر على كل سلسلة اشتغلتي عمود، فكده برضو بقى عندنا هنا 36 عمود. تمام، او عدد الاعمدة زي ما اشتغلتي عدد السلاسل. هنا هنقفل بمنزلقة على العمود. السلاسل دول سلاسل ارتفاع بس مش بيتحسبوا معانا عمود، فهتدخلي على العمود تسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي على الابرة بمنزلقة. ودلوقتي هنشتغل في الغرزة. فاول حاجة هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، وبتدخلي على العمود الاول اللي قفلتي عليه تشتغلي عمودين. 1 2، فكده يعتبر عندنا 3 أعمدة. سلسلتين وتدخلي تاني على نفس العمود تشتغلي 3 أعمدة. 1 2 3. فاحنا كده على العمود اشتغلنا صدفة من 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة. بعدها بتشتغلي 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وبتسيبي تحت 8 أعمدة. 1 2 3 4 5 6 7 8، وعلى العمود التاسع بتشتغلي الصدفة 3 أعمدة. 1 2 3 سلسلتين. 1 2 و3 أعمدة على نفس العمود اللي هو التاسع. احنا سيبنا 8 أعمدة واشتغلنا على العمود التاسع. 1 2 3. بعد الصدفة بتشتغلي 10 سلاسل زي ما عملنا هنا كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد ما توصلي لآخر السطر، انك بتسيبي تحت 8 أعمدة. تاخدي بالك كده من أول عمود 1 2 3 4 5 6 7 8، وعلى العمود التاسع بتشتغلي الصدفة من 3 أعمدة. 1
2 3 سلسلتين و3 أعمدة على نفس العمود اللي هو العمود التاسع. كده اشتغلنا الصدفة. بعدها بتشتغلي 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 وبتكرر. بتشتغلي كده بنفس الطريقة، بتسيبي 8 أعمدة، وعلى التاسعة على العمود التاسع بتشتغلي الصدفة وبعدها 10 سلاسل. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، احنا عندنا كده الغرزة متكررة معانا في السطر 8 مرات، 1 2 3 4 5 6 7 8. لو زودتي 9 سلاسل هتزيد معاكي غرزتين، ولو قللتي هيقل معاكي غرزتين. تمام. آخر السطر هيبقى عندك 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. هتدخلي وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع. ودلوقتي هنشتغل السطر التاني من الغرزة. هي الغرزة تكرار لسطرين، سطر بيبقى صدفات وسطر أعمدة. فهتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، يعني هنشتغل كده على ظهر الشغل. تمام. احنا تحت كنا سايبين 8 أعمدة واشتغلنا على التاسع، هنشتغل على كل عمود من ال8 عمود. تمام. فهتشتغلي كده على أول عمود، عمود كده 2 كده، احنا شغالين على ظهر الشغل. 3 4 5 6 7 8. كده احنا اشتغلنا على كل عمود من اللي سبناهم عمود، فبقى عندنا 8 أعمدة. ما ارتفعناش، احنا قفلنا بمنزلقة ولفينا الشغل وبدأنا نشتغل على أول عمود. بعد ما اشتغلتي ال8 أعمدة بتشتغلي سلسلتين وبتروحي على ال8 أعمدة اللي بعدهم، فبتسيبي العمود اللي اشتغلنا عليه الصدفة وتبدأي من على العمود اللي بعده تشتغلي 8 أعمدة على كل عمود عمود. يبقى السطر هيمشي معاكي 8 أعمدة سلسلتين، والسلسلتين بيعدوا من فوق العمود اللي اشتغلنا عليه الصدفة. هتشتغلي كده تاني عمود، 3 4 5 6 7 8. بعد ال8 أعمدة بتشتغلي سلسلتين. احنا كده شغالين على ظهر الشغل. تمام. السلسلتين بيعدوا من فوق الصدفة، او بيعدوا يعني من فوق العمود اللي اشتغلنا عليه الصدفة، وتبدأي بقى كده من على العمود اللي بعده تكرر. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي عبارة عن 8 أعمدة على ال8 أعمدة اللي سبناهم تحت، وسلسلتين يعدوا من فوق العمود اللي عليه الصدفة، وبتكرري كده لحد آخر السطر. والجزء هنا برضو بيتكرر في السطر 8 مرات، عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر، السطر ماشي كله 8 أعمدة سلسلتين. بعد آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على أول عمود اشتغلتي. تمام. ادخلي كده تقفلي بمنزلقة. كده احنا اشتغلنا سطرين. تمام. احنا في السطرين دول اشتغلنا سطر صدفات وسطر أعمدة، ودول بيتكرروا معانا بالطريقة اللي أنا هشتغلها معاكي دلوقتي. تمام. فانت أول حاجة بتشتغلي سلسلة، لما بتيجي تكرري بتكرري بالطريقة دي وبتلفي الشغل بالشكل ده. تمام. واحنا عندنا في ظهر الصدفة في سلسلتين، دول هنشبك فيهم الصدفة في السلسلتين. فهتدخلي كده تعدي من السلسلتين والسلسلتين اللي وراه، سلسلتين الصدفة والسلسلتين اللي وراه، وتشتغلي غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي سلسلتين، فكده يعتبر اشتغلنا عمود اللي هو الحشو والسلسلتين، وشبكنا الاتنين زي ما انت شايفة كده. تبقي بتاخدي بالك كده ان في كل لما بتيجي تشتغلي السطر اللي بعد الصدفة، السطر الصدفة اللي بعدها بتشتغلي بنفس الطريقة. بعد كده بتدخلي تحت السلسلتين اللي من هنا واللي من هنا تشتغلي عمودين، يعني هنشتغل الصدفة سلسلتين و3 أعمدة. الصدفة اللي بتبقى في أول السطر هتبقى عبارة عن حشو بتشبكيهم الاتنين في بعض، وبعد كده بقى بتشتغلي وتعدي الإبرة من السلسلتين تشتغلي عمودين سلسلتين 3 أعمدة. كده شبكناهم.
بعد كده هتشتغلي 10 سلاسل، هي الغرزة اللي اشتغلناها تحت، اللي بيختلف التشبيك. هتشتغلي سلسلة 2 3 4 5 6 7 8 9 10، وتروحي على الصدفة اللي بعدها. عندك سلسلتين اللي كانوا ما بين التمن أعمدة واللي بعدهم، وهنا سلسلتين الصدفة. بتدخلي كده على الاتنين مع بعض اهي بالطريقة دي، تشتغلي الصدفة اللي هي بقى هنا عبارة عن 3 أعمدة، سلسلتين 3 أعمدة، وانت بتعدي الإبرة كده بتعديها من على السلسلتين اللي قدامك والسلسلتين اللي في الظهر. تمام، ده كده الشكل عندك، بيبقوا كده الصدفة والعشر سلاسل فوق بعض بالشكل ده. هتشتغلي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ولما تيجي تشتغلي الصدفة بتعديها من تحت السلسلتين بتوع الصدفة والسلسلتين اللي ورا، وتشتغلي الصدفة. تمام، هتكرري بقى كده بنفس الطريقة اللي اشتغلناها مع بعض، اللي هي صدفة بالشكل ده وبعدها 10 سلاسل. تمام، هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. كده احنا كررنا لحد ما وصلنا لآخر السطر، اشتغلنا الصدفة والعشر سلاسل، وزي ما انت شايفة ده الظهر كده شبكوا في بعض. تمام، بعد ما اشتغلتي العشر سلاسل بتقفلي بمنزلقة على ايه، على تاني سلسلة، اللي هي احنا هنا اشتغلنا غرزة حشو سلسلتين، هتقفلي على تاني سلسلة فوق. تمام، ده كده شكل السطر، ده كده اول سطر هتكرري. بعد كده بتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل بالشكل ده كده، وبتشتغلي على التمن أعمدة على كل عمود عمود. ده كده أول عمود عندنا، ده كده تاني سطر. السطر التاني عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين، فهتشتغلي كده على العمود عمود، على تاني عمود عمود، 3 4 5 6 7 8. بعد التمن أعمدة بتشتغلي سلسلتين، وبتروحي على التمن أعمدة اللي بعدهم تبدأي تشتغلي على كل عمود عمود وبعده سلسلتين. تمام، عشان السلسلتين دول اللي هيشبكوا فيهم الصدفة في السلسلتين. تمام، فهتكرري. احنا عندنا دلوقتي اشتغلنا سطرين، سطر بيبقى صدفات وسطر بيبقى أعمدة. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك 4 من الصدفة فوق بعض، وآخر سطر هتشتغليه اللي هو عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين، وهنيجي بقى نشبك الجزء ده في بعض. تمام، أنا كده كملتهم 4 سطور من الصدفات، 1 2 3 4، وآخر سطر اشتغلته اللي هو عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين. يعني احنا كده اشتغلنا من أول الصدفة لحد السطر اللي 8 أعمدة، اشتغلنا 8 سطور. تمام، كل سطر بسطرين. دلوقتي بقى هنشتغل السطر اللي بعده، اللي هو برضه هيبقى عبارة عن صدفات. فبعد ما اشتغلتي منزلقة على العمود بتشتغلي سلسلة، وبتدخلي كده زي أول كل سطر في الصدفات تحت السلسلتين بتوع الصدفة والسلسلتين اللي وراهم، تشتغلي غرزة حشو سلسلتين، وبنشتغل الصدفة. فهتشتغلي عمودين، 1 2، كده يعتبر اشتغلنا 3 أعمدة، سلسلتين و3 أعمدة، 1 2 3. هنا بقى هنجمع الأربع سطور كده مع بعض، اللي هما الأربعة من العشر سلاسل مع بعض. ففي الأول بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتنزلي تحت السطور كلهم كده. تمام، بالشكل ده كده تجمعيهم وتنزلي تحتهم تشتغلي غرزة حشو. يبقى احنا كده جمعناهم بغرزة الحشو. بعد غرزة الحشو بتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبتكرر. هنا بقى بتظبطي السلاسل بالشكل ده كده. تمام، بحيث انه يبقى شكلهم كده. بعد ما اشتغلتي ال5 سلاسل اللي بعد غرزة الحشو هتكرري زي ما هشتغل معاكي كده. هتنزلي تحت سلسلتين الصدفة والسلسلتين اللي وراهم، تشتغلي الصدفة، تلات أعمدة،
1 2 3 وسلسلتين 1 2 و3 أعمدة 1 2 3. بعد الصدفة بنكرر الجزء ده كده اللي هو 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، فبتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5 وبتنزلي كده تحت السطور كلها اللي هما ال4 سطور من ال10 سلاسل، تسحبي الخيط بالشكل ده وتقفلي بغرزة حشو، وبعد كده بتشتغلي 5 سلاسل 1 2 3 4 5. لما بتشتغلي 5 سلاسل بتظبطي الجزء ده كده بالشكل ده بحيث ان السلاسل تبقى بالمنظر الجميل ده. تمام. بعد كده بقى بتكرري، لما بتكرري بتشتغلي ايه؟ بتشتغلي الصدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل. فهتشتغلي دلوقتي الصدفة من 3 أعمدة سلسلتين 3 أعمدة، وبعدها بقى 5 سلاسل حشو 5 سلاسل بالطريقة اللي اشتغلناها. أهم حاجة بس تظبطي الجزء ده كده عشان يديكي شكل حلو. هتكرري بقى بنفس الطريقة لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما اشتغلتي 5 سلاسل حشو 5 سلاسل بتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة بعد غرزة الحشو. ده كده الشكل عندك، وبتظبطي بقى الجزء ده. تمام. وبنرجع بقى نشتغل السطر اللي بعده اللي هو عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين. هتاخدي لفة على الإبرة وبتلفي الشغل، وهتبدأي من على أول عمود تشتغلي 8 أعمدة، عمود 2 3 4 5 6 7 8. بعد ما بتشتغلي ال8 أعمدة على كل عمود عمود بتشتغلي السلسلتين وبتكرري، تروحي على أول عمود تشتغلي عليه عمود، أول عمود بعد العمود اللي اشتغلنا عليه الصدفة، وهتكرري كده 8 أعمدة سلسلتين لحد آخر السطر. آخر السطر بعد ما كررتي واشتغلتي ال8 أعمدة سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على العمود زي السطور اللي تحت. تمام. بعد كده بنبدأ نكرر نفس عدد السطور اللي اشتغلناها. تمام. وآخر سطر بنشتغله اللي هو بيبقى الصدفة 5 سلاسل حشو 5 سلاسل، واللي فوقه اللي هو ال8 أعمدة سلسلتين. فدلوقتي هتبدأي تكرري، هتشتغلي سلسلة وتدخلي كده تشتغلي حشو سلسلتين صدفة، دي هي عبارة بقى عن عمودين سلسلتين 3 أعمدة. تمام. وبعد كده بقى بتشتغلي 10 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وانت عرفتي ان احنا لما بنشتغل الصدفة بنشبك بقى الايه السلسلتين في السلسلتين اللي ورا. هتكرري نفس عدد السطور دي. تمام. اللي هما يعتبروا كده 1 2 3 4 5 مضروبين في 2 يعني 10 سطور. هتكرري كده، واخر سطر هتشتغليه اللي هو 8 أعمدة سلسلتين بعد طبعا ما بتكوني اشتغلتي ال5 سلاسل حشو 5 سلاسل. هتكرري الجزء ده كده وهنرجع نكمل مع بعض بعد ما كررتي السطور اللي اشتغلناها مع بعض. واخر سطر اشتغلتيه اللي كان عبارة عن 8 أعمدة سلسلتين. ده كده الشكل عندك. دلوقتي هنشتغل السور بتاع البورتوفيه او البوك. تمام. بعد السلسلتين اللي اشتغلناهم هنا 8 أعمدة سلسلتين بنقفل زي اخر كل سطر بمنزلقة على أول عمود وتشتغلي سلسلة. تمام. واحنا كده أول سطر من الصورة عندنا هيبقى عبارة عن أعمدة، فهتدخلي كده تحت السلسلتين وتحت السلسلتين اللي من الجنب التاني تشتغلي غرزة حشو. احنا كده اشتغلنا سلسلة وبعدين دخلنا اشتغلنا غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بترتفعي سلسلة واحدة بس، وكده يعتبر اشتغلنا جوه السلسلتين عمود. تمام. بدل الصدفة اشتغلنا عمود واحد بس. عندنا 8 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود كده 1
2 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا كده اشتغلنا عمود و8 أعمدة على كل عمود. تدخلي كده تحت السلسلتين وتحت السلسلتين اللي من الجنب التاني وتشتغلي عمود. يبقى هنا بدل الصدفة عمود واحد بس، وترجعي تشتغلي على 8 أعمدة على كل عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. بيمشي معاكي السطر كله 8 أعمدة على كل عمود. وتحت السلسلتين بتنزلي كده تحت السلسلتين زي ما انت شايفة كده وتشتغلي العمود. تمام. وبتكرري كده لحد آخر السطر 8 أعمدة وعمود تحت السلسلتين. ونرجع نكمل. بعد ما اشتغلتي السطر كله عبارة عن أعمدة، آخر السطر بعد ما اشتغلتي ال8 أعمدة الأخيرة هنا هنقفل بمنزلقة على العمود، يعني هتسيبي الحشو والسلسلة وتدخلي كده تقفلي بمنزلقة على العمود. تمام. يبقى احنا كده تجاهلنا يعتبر العمود الأول. السطر اللي بعد كده هيبقى بغرز الحشو، فهترتفعي سلسلة وعلى نفس العمود هتشتغلي غرزة حشو، على العمود اللي بعده غرزة حشو، على اللي بعده غرزة حشو. ده اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. على كل عمود بتشتغلي غرزة حشو. هتكرري كده على كل عمود غرزة حشو لحد آخر السطر، على كل عمود غرزة حشو. بعد ما كررتي واشتغلتي على كل عمود غرزة حشو ووصلتي لآخر السطر بتقفلي بمنزلقة، بتدخلي ما بين سلسلة الارتفاع وأول غرزة حشو وتسحبي الخيط وتعدي من على اللفة اللي عليه. احنا هنشتغل من غرز الحشو سطرين كمان، يعني هيبقى الصورة عبارة عن سطر أعمدة و3 سطور بغرز الحشو. فهترتفعي سلسلة وتشتغلي على أول غرزة حشو غرزة حشو، وبتكرري كده على كل غرزة حشو غرزة حشو. وآخر السطر بتقفلي بمنزلقة بنفس الطريقة وترتفعي سلسلة، وبرضه بتشتغلي سطر كمان لحد ما يبقى عندك 3 سطور من غرز الحشو. لو انت عايزه تركبي سوسته بتركبي سوسته، اما لو مش عايزه تركبي سوسته وعايزه يبقى عندك عروه فممكن في اخر سطر وانت شغاله كده تروحي جايه على الغرزه اللي في النص بالظبط تشتغلي 6 سلاسل غرزه حشو في نفس الغرزه وبتكملي عادي، فبيبقى عندك عروه في النص. تمام. تشوفي النص بالظبط عندك كده وتعملي عليه العروه. انا دلوقتي هكملهم سطرين كمان وهرجع لك. انا كده كملتهم 3 سطور من غرز الحشو. اخر السطر بعد ما وصلتي واشتغلتي اخر غرزة حشو بتسحبي الخيط وبتكوني قصة وسايبة حتة خيط كده صغيرة عشان نقفل بيها. تمام. وبتركبي الخيط في ابرة التقفيل. بعد ما ركبتي الابرة تمام زي ما انت شايفة كده بندخل في ظهر الشغل على اول غرزة حشو، تنزلي كده تحت الطرفين بتوعها وتسحبي الخيط وبتدخلي الخيط ما بين طرفين اخر غرزة حشو في النص كده زي ما انت شايفة بنفس الطريقة كده. تظبطي بقى الخيط عشان يبقى بصي زي ما انت شايفة كده سوى السلاسل اخر السطر كله يبقى شبه بعضه كده. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت غرز الحشو كده تمام وبتقفلي كويس وبعدين بتقصي الخيط. ده كده بيبقى الشكل بعد ما خلص. لو انت ركبتي للبوك عروة تمام بتجيبي بقى صغار اي صغار شكله حلو كده وبتركبيه وبتقفلي بالعروة. تمام. ممكن برضو تجيبي الكبسولة دي كده كبسولة دي تمام وتروحي مركبيها بالطريقة دي. ممكن برضو تركبي سوستة. لو حبيتي تركبي سوستة فانا ان شاء الله هحطلك في صندوق الوصف للفيديو ده طريقة عمل بوك، اخره هتلاقي طريقة تركيب السوستة. تمام. الصندوق الوصف يعني تدوسي على عنوان الفيديو هتلاقي صندوق الوصف ظهرلك وهتلاقي لينك الفيديو في اخر حوالي 3 دقايق كده هتلاقي طريقة تركيب السوستة. تمام. انا بكده خلصت معاكي فيديو البوك. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.